والياسمين على احلى متابعين. عاملين ايه يا جماعه؟ وحشتوني قوي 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 قوي، توحشوني صراحه. ماشي. الناس اللي بتطلب مني كل يوم فيديو، معلش لو انا يعني انا امبارح كنت منزله فيديو شورتس. يعني المفروض واحد باعت لي بيقول لي انت بتغيبي وبتعملي وبتقولي يا كل يوم هطلع فيديو وما بتطلعيش حاجه وما بتعمليش حاجه. لا والله العظيم امبارح نزلت فيديو كده ماشي شورتس، بس ممكن ايه يكون انت ايه ما شفتوش. فالنهارده بقى ايه كده، بسم الله الرحمن الرحيم. هبدا اعمل الاكل. هعمل ايه النهارده؟ هعمل كبده وهحمر بطاطس كده، يعني اكله خفيفه كده حلوه. وهخرط كده جنبها كام طماطمايه كده. ماشي. فايه بقى هبتدي اعمل الكبده. ماشي، يلا بينا. طبعا دي انا شوربه كنت ايه بسخنها وكده على النار، عشان كنت هعمل ايه شو مكرونه كده سنه عصفور. فانا عايزه بس ايه هعمل الكبده وعايزه احمر البطاطس. هحط بس الطاسه كده ايه على النار الاول بتاعت البطاطس. ماشي كده. بس ايه حبه زيت. بصي هي اكله حلوه وسريعه. معايا الكبده اهي. ماشي. اول بس ايه ما الزيت يغلي كده شويه، هحط البطاطس ايه على طول. ماشي. عايزه بس ايه اجيب هشيل بس الحله دي عشان اعمل ايه، اعمل هنا الكبده. انا هعمل الكبده ايه في الطاسه كده. ماشي. اغسل كده بقى ايه الطماطم. معايا طماطم انا عايزه ايه، عايزه اغسلها. معايا طماطم ومعايا جايبه ليمون وجايبه فلفل. بصوا بقى ايه اهو، بصوا بقى هحطهم بقى ايه كده يتغسلوا. ماشي. بس روح يا بودي، يلا يلا. بس هحط بقى ايه، هحط الزيت عشان ايه اعمل الكبده كده. بصوا اهو. واحط البطاطس. تمام كده. طبعا الزيت بس ايه يسخن عشان الكبده. عايزه هجيب بقى طبق واسع كده علشان هخرط فيه الطماطم كده، اعمل طماطم كده جنبها. بصوا بقى هخرط طماطم كده فرنشات. اخرطها كده، احط عليها حبه ملح وكمون وشطه واعصر عليها ليمونه بتبقى حلوه. مش هخرط كتير، يعني كام ليمونه كده، كام طماطمايه قصدي كده ايه. بصوا كام واحده بس كده حلوين. هروح بس ايه عشان احط الكبده عشان الزيت غيري. بسم الله الرحمن الرحيم. بتفرفش بقى الواحد خايف ايه يفرفش عليا. هقلبها بس كده عشان احط لها التومه بتاعتها بس.
بس يا ابني ما تقعدش تعاكس فيا بقى بس. هجيب بقى الثوم عشان انا ايه، بس انا عامله بقى ثوم كده بس يا حبيبي. بصوا بقى هحط الثوم كده اهو. حمو حط الكبده التانيه في الفريزر عشان ما تبص من تحت، هتلاقيها في التلاجة من تحت، حطها في الفريزر. ما تروح يا ابني، واقف لي ليه كده؟ بصوا بقى انا خلاص كده، انا سايبه بس الكبده كده. تعالى بس ايه اعمل الطماطم، بس احط عليها حبه الملح، اعصر بس عليها ليمونه، نجيب الملح كده اهو، رشه ملح وكمون، عصر الليمونه كده تبقى حلوه بصراحه اهي، عصر الليمونه بس كده. هخليها بقى ايه على جنب كده، هشوف الكبده بتاعتي. تعالى كده عشان ايه بس معايا الكبده، هقلبها بس كده. انا عماله ايه بقلب بقى الكبده، حطيت لها الثوم، بس عايزه بقى ايه احط لها بقى حبه ملح، احط لها حبه الملح بس كده، واحط كمون بصوا بقى ايه، هخرط بس ايه الفلفل عليها، يبقى كده انا خلصت بقى الكبده خالص اهو. بصوا اهو، وخرابي على الريحه، المصحف ريحتها عسل. شامي من الريحه، شامي. بصوا بقى ايه، هخرط بقى ايه كام قرن فلفل كده عليها، هما بقى ايه بيحبوا الفلفل ياما عليها، فانا هعمل ايه كام واحد كده ماشي، هخرطه كده. من اتنين عشان بيحبوا هما كبده حاميه، وانا كمان بحب الحاجه حاميه يعني، مش هما بس. كفايه دول عشان ايه متبقاش حاميه قوي. البطاطس هي قربت تتحمر معايا خلاص اهي. يا هنا، هنا هاتيلي المكرونه اللي في التلاجة كده. خد ماشي، ماشي. خرط بقى ايه ليمون عشان الكبده، الليمون بقى لما تحبوا بقى ايه ليمون كده على الكبده ياما، 3 بس كده ايه اعملهم اهو بس كده. حطهم بقى كده مع الطماطم، حطيتهم كده ايه مع الطماطم ماشي. اقلب الكبده بس كده ايه تقليبه.
عايزه اشوفك كده. بس ايه البطاطس اهي بس خلاص قربت تتحمر. هشيل بقى الكبده. حط بس ايه المكرونه السلقه على الفوق بس كده عشان ايه تسخن، وانا ايه هطلع البطاطس. ده بس ايه شغل. نطلع بقى البطاطس اتحمرت معايا خلاص كده حلوه. بصوا بقى طلعت البطاطس خلاص كده اهو. هشيل بس الطاسه دي هحطها على النار كده. سخن معايا كده. ايه حط بقى ايه حبة الملح. ادي الكبده بس قبل تسخينه كده. هطلع بس ايه الفراخ هنا كده. برضه بقى ايه الشوربه بس كده. احط له الشوربه كده اهو. وهفضي بس ايه الكبده. كده بقى ايه الليمون كده تعمليها ماشي. خلصنا الاكل يا جماعه. خد يلا حط على الطبليه. يلا اتفضلوا بقى معانا يا جماعه. كان نفسي والله اقول لكم اتفضلوا بكبده حلوه قوي. يلا بقى اشوفكم في فيديو جديد. مع الف سلامه.